ليش؟ المشايخ آل ياسر، سيدنا سيد هاشم الياسري. وأنعم. حفيد سيد نور الياسري. ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم. هذا سالم مولاي احمد ما شاء العلاوي الله. رئيس اهل الغير. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أحمد العلاوي شيخ آل مسعود. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. عبد الله الغانم. أهلا. عبد الله الغانم الشيخ. الشيخ أهلا. كل من يقدم نفسه. أهلا أهلا ومرحبا. أهلا أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. عبد الدار الصاحي شيخ عشيرة الحريزات. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. السيد شاكر السيد العميد السابق الصراطي. أكرم وأنعم. ولدي مثل عمك يا سيد نزار. أهلا وسهلا. السلام عليكم. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. أهلا وسهلا. السلام عليكم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. أهلا. شيخ طي سيدنا. ما شاء الله. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. السيد حسن الشريفي عميد السادة شرطة محافظة كربلاء. ما شاء الله. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. سيدنا العزيز. أهلا ومرحبا. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. ما شاء الله. شيخ بني كعب. شيخ بني أكرم كعب. وأنعم. أهلا وسهلا. الله يرحمه شيخ عبد الزهر الكعبي. إيه بني. شيخ خفاجي. ما شاء الله. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. دام أهل البيت. أهلا ومرحبا. نصير هناك. أهلا. السلام عليكم. أهلا. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. مولانا العزيز. أهلا ومرحبا. حفيد سيد نور الياسري. ما شاء الله. حبيب المحبين. أهلا ومرحبا. مجاورات إبراهيم. أهلا ومرحبا. عليكم. الشيخ الشيخ جعفر. أهلا وسهلا. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. ما شاء الله. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أكرم وأنعم. أهلا وسهلا. أهلا ومرحبا. الله سبحانه وتعالى الذي وفقكم أنتم لخدمة الحسين عليه السلام، إن شاء الله بعد عمر طويل للآخرة تلقون أمامكم ربع الحسين بالملايين وعشرات الملايين. هذا اللي منطي راسه في سبيل الحسين، هذا اللي منطي ايده في سبيل الحسين، هذا اللي منطي رجله في سبيل الحسين. نخاف أنا وأمثالي مع احترامي لكم أنه نخجل يوم القيامة نقول إحنا هم كنا. شوف هواية قبلنا أكو، هواية أبدى منا، هواية أحسن من عندنا. أسأل الله أن يبقي هذه الختمة لكم، يستبقيها في ذرياتكم ونسلكم، يأتون من بعدكم يكونون على هذه الوتيرة وعلى هذا الأسلوب وفي خطى الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه. فقط وصيتي لكم، أبدأ من نفسي وأثني بكم وعبركم إلى سائر إخواني المؤمنين، ثلاثة وصايا. هذه وصايا نفس الإمام الحسين عليه السلام، ثلاث وصايا: إخلاص، اجتهاد، جهد في سبيل الإمام الحسين، أخلاق. إن شاء الله ثلاثتها موجودة عندكم، بس ممكن المزيد. لنفرض أخوة اثنين، أصدقاء اثنين اشتركوا في عزاء الحسين عليه السلام أو في مجلس الحسين عليه السلام، أو في زيارة الإمام الحسين. واحد شوية راسه يوجعه، الثاني لا، صاحي راسه ما يوجعه. هذا اللي راسه شوية يوجعه ثوابه أكيد راح أكثر يكون، اثنيناتهم جايين، بس هذا ويا شوية مشقة جاي. الأجر بقدر، هاي معروفة عندكم، بقدر المشقة. إذا لقيتم زايدة ناقصة في كل ما يرتبط بالإمام الحسين عليه السلام، هذا من فضل الله عليه.